حياكم الله مشاهدينا الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع الحلقة لهذا اليوم هو السعال في حالات استرجاع المريء. أعزائي المشاهدين، بداية سأروي لكم قصة أحد المرضى. هذا المريض كان يشكو من سعال جاف وحشرجة في صوته استمرت معه لفترة جاوزت 10 سنين. كان السعال يزداد حدة عند تعرضه إلى حالة توتر عصبي تتطلب رفع صوته في الكلام مع أطفاله في البيت أو عند الانفعال مع زملائه في العمل. وخلال فترة مرضه راجع عدة أطباء ممارسين وأطباء أنف وحنجرة، وتم تشخيص حالته كحالة حساسية في القصبات والحنجرة مع التهاب القصبات، كونه كان يدخن كثيرا. وصف الأطباء خلال الفترة السابقة حبوب مضادة للحساسية والقصبات ولكن دون جدوى. وخلال زيارته الأخيرة لطبيب الحنجرة قرر الطبيب إحالته إلى شعبة الجهاز الهضمي لأخذ المشورة حول تشخيص الحالة بسبب عدم استجابته للعلاج. قام طبيب الجهاز الهضمي بإجراء فحص عن جرثومة المعدة وكانت النتيجة سالبة. على أثرها قرر الطبيب أن يجري له منظار للمعدة. من خلال فحص الناظور ظهرت إصابته بفتق بين المعدة والمريء مع احتقان واحمرار في أسفل المريء. وعلى ضوء نتيجة الفحص حصلت القناعة عند الطبيب بأن سبب السعال كان يرجع إلى مرض استرجاع المريء، على الرغم من عدم شكوى المريض من حرقة في الصدر أو الحموضة. وعلى ضوء هذه المعلومات قام الطبيب بصرف علاج مخفض لأحماض المعدة مع بعض التعليمات الغذائية، وأعطاه موعدا لمتابعة حالته بعد مرور فترة شهرين لتقييم نتيجة العلاج. وخلال مراجعته بعد انتهاء فترة العلاج أخبر المريض طبيبه بوجود تحسن ابتدأ منذ نهاية الأسبوع الأول للعلاج، وحصل اختفاء كامل لكافة الأعراض بعد فترة العلاج. وخلاصة القصة لهذه الحالة أن المريض والطبيب كانوا يعتقدون بأن المريض يعاني من مرض في القصبات، ولم يفكروا بأن منشأ السعال كان يرجع إلى مشكلة في المريء. عزيزي المشاهد الكريم، إذا رغبت في متابعة استكمال هذا الحوار حول استرجاع المريء يرجى الاشتراك في القناة والضغط على لايك وتفعيل الجرس لكي تصلك إشعارات بمواعيد حلقاتنا الحوارية القادمة. وشكرا. أعزائي مشاهدي القناة الكرام، سنتكلم الآن عن علاقة السعال المزمن بمرض استرجاع المريء. السعال هو أحد الأعراض المهمة لأمراض الجهاز التنفسي، وفائدته هي لإخراج المواد الغريبة من المجاري التنفسية عن طريق الفم، وذلك بإحداث تقلص شديد في عضلات البطن والصدر لدفع الإفرازات الموجودة بداخل الصدر نحو الخارج. توجد في الممرات التنفسية وكذلك في المريء نهايات عصبية تتحسس لوجود المواد الغريبة، تقوم على أثرها بإرسال إعازات إلى الدماغ بشكل غير إرادي لغرض تحفيز هذه التقلصات، والتي تؤدي بدورها إلى السعال. يحصل السعال من أي مرض يصيب القصبات الهوائية، وكذلك لوحظ حصوله في أمراض المريء، وهذا يغيب عن تصور معظم الناس وحتى بعض الأطباء لاعتقادهم بأن السعال يحصل فقط في أمراض القصبات. يحصل السعال من أسباب عديدة وليس خطرة، ولكن عند حصوله لأول مرة قد يقلق المريض والطبيب معا، ويسبب لهم إزعاج إذا لم يكن له سبب واضح كنزلة برد مثلا.
ما يهمنا هو علاقته بحالات ارتجاء المريء، إذ أن رجوع الحامض خارج المعدة يعتبر شيء غير طبيعي يخدش جدار المريء، مما يحفز على حصول السعال بعد تحفيز الحساسات في جداره. في الحالات الخفيفة لا يصاحبه أعراض واضحة مثل ألم أو حرقة الصدر ولا حموضة في البلعوم. وبالطبع فإن حصول سعال فقط من دون باقي أعراض الاسترجاع ليس هو الوضع الاعتيادي للمرض، ولكنه ممكن في الحالات الخفيفة، إذ أن مريض الاسترجاع المريء قد يسبب حالات أخرى، منها سيلان اللعاب على الوسادة ليلا، أو حصول رائحة كريهة في الفم، أو حصول تسوس وتآكل في الأسنان، إضافة لما ذكرنا من أعراض تخص الجهاز التنفسي. ولاكتمال الفائدة من الحوار لنراجع باختصار ما فعله الطبيب لعلاج مريضنا الذي ذكرناه سابقا والذي أدى إلى شفائه. طلب منه الطبيب أولا تناول وجبات متعددة وصغيرة بين 5 إلى 6 وجبات في اليوم. طلب منه أيضا تجنب بعض الأطعمة مثل النعناع والمقليات والبهارات والصوص والكاتشب، وبعض المواد مثل البصل والثوم والقهوة، وتقليل الشاي والنساتل والكحوليات والمشروبات الغازية، ونصحه بشرب الماء بدل شرب الصودا الغازية. كذلك طلب منه البقاء بوضع منتصب لفترة 3 ساعات بعد تناول أي وجبة طعام، وهذا يعني منع النوم بعد وجبة الغداء. وكذا لا يجوز تناول وجبات متأخرة ليلا. ونصح بالامتناع عن الرياضة بعد الطعام مباشرة، ومنعه من الانحناء بعد الوجبة مباشرة، وهذا يعني ضرورة إقامة الصلوات قبل تناول الوجبات وليس بعدها. نصح أيضا بوضع تكية بارتفاع 30 سنتي تحت الرأس والصدر عند استلقاء المريض على السرير للنوم ليلا. نصح كذلك بتنزيل الوزن الزائد، وهذا يساعد على شد الصمام الذي يوجد بين المعدة والمريء. كذلك منعه من التدخين، ومنعه كذلك من استعمال أي أدوية دون إخبار الطبيب، خاصة المسكنات والأسبرين، إذ أن بعض الأدوية تؤدي إلى ارتخاء الصمام المذكور. وقام أيضا بوصف بعض الأدوية المخفضة للحموضة لضمان عدم تعرض المريء لسوائل المعدة الحامضية. أعزائي مشاهدي قناة حوارات صحية، أتمنى أن تكون مواضيعنا التي نطرحها مفيدة لكم وممتعة، ولا تتردوا في طرح أي سؤال تخطر لكم حول المواضيع. ألقاكم قريبا في حلقة قادمة إن شاء الله.